ولكن انت بودكاست. دابا انت فاش ولكن كتشوف كتشوفوا الفيديوهات كثر. دابا انت فاش كتشوف اخي سيمو، ياك كتشوف شجرة واقفة. دابا اي حاجة، دابا مثلا كتكتب شي موضوع كتكون عنده المقدمة، العرض، الخاتمه، ياك؟ اييه. دابا بالنسبة للشجره، واش دائما انت كتشوف المقدمة ديالها، المؤخرة ديالها، واش عارفه ديال الشجرة؟ الصراحة ما عنديش شي فكرة عليها. ولكن كنظن على جذور، لا؟ لا، واش الشجرة عندها مؤخره؟ مؤخرا ديال هي اللي تلقى فيها العسل. اي حاجة عندها مقدمه وعندها مؤخره، لا؟ بلاتي بلاتي، كيفاش احمد؟ كتلقى العسل في الشجره. لا لا، هذاك اللصاق هذاك. لا، العسل هذاك هي السكوتش. لا لا، كتلقى هذيك اللي كيديروا الكمانجه. بعض المرات كتكون حيت كل شجرة والمؤخره ديالها. كاين واحد الشجرة كتكون فيها واحد الثقبه فين كتحط رجلك باش تطلع. باش تطلع. هذيك. وراه تما فين تيكون العسل، شو على صدفة، سبحان الله. قال لك تما لينا واش هادشي بصح؟ قال لك الشجر، قال لك واش هذاك العسل حلو؟ اسمع اسمع. واش هذاك العسل حلو اللي كاين تما في المكانيات؟ لا، قال لك الشجر مر. الدراري الشجر قال لك موراه. الشجر فيه الذكر والانثى، ياك كيقولوا هاد اللعيبة. وراه شي اي نبته عند الذكر وعند الانثى. وحنا كاع نديروا نعرفوا عليك نقلبوها الكاد. من التحت. كذا كذا. باش تمشي تقلبش كاع دير تعرف. على النبتة؟ غير انت غا حاول تشوف. حاول تشوف واش لابس. راه غيبان لك ال plan.